انا tell him عن حاجات كتير قوي عملها معايا وسكت له عليها. انا maybe هروح معاكم، ممكن ما اروحش، whatever. انا عايز سبب واحد مقنع يخش العقل، يخش القلب، يخليك تتكلم 5 كلمات عربي وكلمة انجليش في النص. السؤال الاول، عمرك شفت واحد انجليزي بيتكلم 5 كلمات انجليزي وواحد عربي في النص؟ بلاش دي، الانقح من كده بقى. عمرك شفت واحد انجليزي بيتكلم 5 كلمات انجليزي وواحدة فرنساوي في النص؟ او واحد فرنساوي بيتكلم 5 كلمات فرنسية وواحدة انجليزية في النص؟ مستحيل. طب ليه انت بتعمل في نفسك كده؟ يعني ليه هم عندهم كرامة؟ ليه عندهم عزة نفس؟ ليه عندهم افتخار بالثقافة بتاعتهم اللي هي سوري في اللفظ مليئة بالتخريب؟ معلش مع احترامي طبعا للحضارة العظيمة بتاعتهم. وانت في المقابل بتحاول دايما تثبت للي حواليك انك انت كويس في اللغه بتاعت الناس دول الجامدين جدا دول. ليه بتعمل في نفسك كده يعني؟ يعني انا بجد مش لاقي المبرر المقنع اللي ممكن يخلي انسان علشان هو معاه لغه، ممكن ما يكونش معاه لغه على فكره. يعني انا قابلت ناس كتير قوي هم ممكن مستواهم في اللغه ما يجيش 5% حتى، يعني هو ده مستوى اقصى طموحه في اللغه 5%. يوم ايه بقى يا عم الحاج بقى تصادف ان ال5% دول اصلا هم الكلمات اللي الناس الهاي واي فاي upper كلاس بيستخدموهم اثناء الكلام. هو بقى جه الانسان محدود الثقافه فاخد الكام كلمه دول اللي هم مثلا ممكن يكونوا 20 30 كلمه وحفظهم عن ظهر قلب، وفي كل كلامه بقى عمال ايه؟ يقرفك بقى كل شويه يديك كلمه يديك التانيه، يدي 5 كلمات عربي وكلمه انجليش. ده انا على فكره حسبت الناس، اه والله، خصوصا الناس اللي هم بيظهروا على على برامج التوك شو. بجد يعني الناس دي مستفزه. الناس دي انا لما بقعد ابص لهم ببقى شويه وعاوز على الشاشه، لا مؤاخذه. اللي هو يعني انت، هل انت مثلا عاوز تتعنطز؟ اتعنطز بعيد عننا. طيب هل انت امعه؟ برضه خليك امعه بعيد عننا. طيب انت ضعيف الشخصيه؟ روح لدكتور نفساني. في ايه بالظبط ممكن يخليك تتنازل عن الثقافه بتاعتك وتبدا تتشبع بثقافه مش بتاعتك؟ بص انا متفاهم جدا لو انت هتتكلم انجليش بس، يعني لو انت مثلا بتيجي تكلمني فلاقي كل كلامك معايا انجليش، ساعتها انا اللي جه في بالي ايه؟ ده انسان اكتسب لغه بيحاول يحافظ عليها، او لسه ما اكتسبهاش بيحاول يكتسبها. انما انك انت تكون ميح او حتى تكون يعني واو في الانجليش والاقيك كل شويه عمال تروح لي في كلمات انجليش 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 انجليش. لا لا مؤاخذه، انا انسان عربي، ما تكلمنيش 5 كلمات عربي وواحده انجليش. لما تلاقي المجتمع الانجليزي والمجتمع الالماني والفرنسي بيلوحوا الكلمات العربي في وسط كلماتهم، ساعتها انا ممكن اقول لك احنا كده في تعادل ماشي، في تبادل حضارات، ممكن نعمل كده. انما ما يبقاش هو معتز وعمال يشتم في الحضاره بتاعتك وانت حضرتك عمال كل شويه تلوح لي في كلمات انجليش انجليش انجليش. مش عارف والله، احنا بقينا في زمن عجيب والله العظيم. السلام عليكم.